مشاهدة قالت لي انت ما تهبطش فيديوهات وتبخل في الفيديوهات. لا لا لا، انا راني تبدا عندي خدمة ساعة لبرا وتبدا ساعات الدار معبية، عندي خدمة في الدار، ما نجمش نقول لهم سامحوني استناو شوية، جايين ناس من بعيد، سامحوني استناو شوية راني مش خارج فيديو باش نعمل فيديو. راني انا الفيديوهات هذوما عملتهم وقت اللي ساعة لقيت برشا كذب برشا كذب برشا كذب برشا كذب، وناس ما عندها حتى علاقة. امور الكارتة وامور الشوفان راهي حاجة ذي تتعطى من عند ربي، هذاك علاش. وزيد حاجة اخرى، احنا كيفي انا ما نفهمش جملة اللهجة المغربية واللهجة الجزيرية، نحب نفهمهم نحب نتعلمهم، انا ما نفهمهمش بالكل. هذاك علاش خرجت الكارتة التونسية اللي باللهجة التونسية باش يفهموا التوانسة اللهجة التونسية، وحاجة gratuite. مثلا فما نساء وبنات، شو الفئة المطلقة البيضاء، لا المطلقة البيضاء، فما نساء وبنات ما عندهاش 100 و200 و150 باش تمشي تشوف. توا الفرشات والشوفان من 50 لل100 لل150، ما عندهاش، على الأقل تحب تبرد على قليبها شوية، تحل فيديو هكا gratuitement تشوف لله، لا نريد منكم جزاء ولا شكر، ولا تعملوا لي like ولا تعملوا لي partage. حبش طميعة في ربي سبحانه والرزاق هو الله. أنا في غنى على ال like وفي غنى على ال partage، وما عملتش حاجة للشهرة، عملتها للبنات الزواولة اللي ما تخدمش، اللي عايشة مع مرت بو مرمدتها، اللي عايشة مع رجل أم مرمدها، اللي عايشة مع خو مرت خو مرمدينها، يمنوا عليها في اللقمة. منين عندها هي باش تمشي يشوف ب100 ولا ب150 ولا ب200 ألف؟ أنا نوصل حتى نشوف 250 وب300 ألف، هي ما عندهاش. أنا نعمل لها فيديو gratuit للناس هذيك، الناس اللي ما في حالهاش باش تمشي تشوف، باش حتى هكا تبرد النار اللي في جاشها من داخل، تحب تشوف هكا وتذكر وتصلي وتصيم وتعمل فيهم الكل. اما ساعات تشتي كي تقول لك والله خلينا نشوف، والله كل حكايه مقلقتني ولا OK. الحمد لله رب العالمين. مطلقة بيضاء، مطلقة بيضاء، فعل مطلقة بيضاء. هذه ماهيش أرملة، هذه ماهيش عزباء، هذه ماهيش مخطوبة، هذه مطلقة بيضاء، بيضاء البشرة، مطلقة بيضاء، مازلت واقفة على طابلة الحكم، مازال وراق ولا نقولوا الورقة الأخرى ولا وراق نفقة ولا حاجة. وعندك القمحي، ربي يعوض عليك بالقمحي، جاي في الطريق. هذا نقول راني كي نقول عندك القمحي وعندك فلوس وعندك، راهو مش غدوة ولا من بعد، معناه ما تشدوش المونجيلة، كله بإذن الله، كله بتسخير وبإذن الله. راهو فما بإذن الله فما، أما شوية صبر وعاوني بالدعاء، عاوني بالدعاء، هي جاية الحاجة بإذن الله. عاوني بالدعاء باش تجيك الحاجة باللطف وبالبركة وبالخير وبالرزق وبالرحمة، وتجيك بالألطاف والحسنات والأرزاق، وتجي محلاها. راهي جاية هي الحاجة، أما أنا ما نعرفش كيف جاية. نجم تجي تفرح بها نهارين من بعد تتنحى. أنت بالدعاء عاوني بالدعاء، راهو بإذن الله. كي نقول لك فما فلوس راهي فما فلوس، فما راجل محلاه راهو فما راجل محلاه، أما أنت مقلة الدعاء يولي خايب. هو لو أنا نقول لك راه فما راجل محلاه، أنا باش نجي نقول له بالله أعمل معاها الباهي المرأة، باش نمشي نقول له بربي اعمل معاها الباهي؟ أنت بالدعاء عاوني بالدعاء. مطلقة بيضاء، مطلقة بيضاء، حالك وأحوالك وعلي في بالك. مطلقة بيضاء، مطلقة بيضاء، مطلقة بيضاء. وسامحوني راني ساعات لو تقولش بها تزرب ايناس، معناه مش نزرب، انا نعطيك ال base، نعطيك تك تك تك. انا كان باش نتعمق يلزمني نقعد معاك جمعه. مطلقه بيضاء لازمني نقعد معاك جمعه، نشوف الدواخل ونشوف الحاجات الكل. اما نعطيك ال base الثقيل، معناه نعطيك الثقيل، عرفت؟ اما les détails كان باش تتعمق فيهم تحب لي جمعه. انا نشوف الكارت تعطيك تخرج تعطيك، يلزمني جمعه باش نشوف لك. انا نعطيك ال base، مثلا صفر نقول لك رد بالك، اصبر شويه. كرهبه باش نقول لك ما يسالش، اصبر شويه. انت صبرت صبرت زيد اصبر. باش تشري عقار نقول لك اشري اقدح، هكاك ال base. اما مش نقول لك علاش وكيفاش وقتاش، كيك تحب لي جمعه واكثر، والله واكثر من جمعه. مطلقه بيضاء، ان شاء الله عندك الحاجه ثقيله. Bon، الحاجه ثقيله، تلفزه، ذهب، cadeau، ماكينة صابون، عصارة قارص، رحيان خضرة، روبو، كل ما هو حاجات هكاك، كرهبة، ذهب، حاجة ألماس، حاجة diamant، حاجة فضة، cadeau، حاجة ثقيلة. voilà، حاجة plaqué or، حاجة ثقيلة، حاجة ثقيلة. راهي فيها برشا حاجات، أنا تعطيكم تك تك تك. مطلقه بيضاء، عندك الحاجة ثقيله، تنجم تكون هديه، تنجم تكون كرهبة، تنجم تكون ماكينة صابون، تنجم تكون باش تشري تلفزه. ربي يفتح عليك وعلينا يا مطلقة بيضاء، يا مطلقة بيضاء. انوي قلبك وخمامك باش ياتيك الله، المطلقة البيضاء. أنا قمحية وفي الصيف نولي كحلوشة. البيضاء هذيا بيضة، وحتى تتصهد بالشمس نقولوا بيضة، باقي تبقى بيضة، سبحان الله. أنا قمحية في الصيف نولي سمرة. قلبك على دبش وقش مرزم، تخمم على نجوم الليل وما زلت عندك وراق على طابلة المخزن، طابلة الحكم. المطلقة البيضاء، عندك الأبيض اللي طلقك مازال ما فهم، كان ناوي على الرجوع، مازال عنده واحدة أخرى يقابلوه وياه في الطريق القصيرة ويقعدوا في بار وفي restaurant شيخانين عاملين جو. مطلقة بيضاء، موسوسة وتخمم على نجوم الليل وتبكي تشكي لأمك على زهرك وعلى فرحتك. عندك عتبة جديدة بإذن الله بالفرحة وفيها الكسب. عندك غيار مع السمرة، عندك غيار مع السمرة، وعندك وراق تمشي وتجي عليهم بإذن الله. اللي ما فهمتش حاجة تكتب لي في commentaire، تقولي نوصل راني الكلمة ذيك ما فهمتهاش. تخمامك على القمحي، عندك واحد قمحي جايك في الطريق اللي يبكي ويشكي ورايو مخلف، اللي عنده معمول قديم وزهر واقف وحياته واقفة بسبة شيء قديم مخدوم له، اللي مش مرضي جدود ومش مرضي شيوخة، واللي متزبلح، يعني خسر حاجة ثقيلة وخسر فلوس بينك وبينه تليفونات وعشق وغرام، وهذا مكبوب سعد مسكين جايك في الثنية. مطلقة بيضاء، عندك تداوي على règles ولا فازة، تمشي للطبيب نتاع نساء، قاعدة تداوي على règles على مرتين، تمشي ان شاء الله مرتين هكا وتعمل rendez-vous مع الطبيب وتداوى. مطلقة بيضاء، عندك كتب مكتوب ان شاء الله مش بعيد قريب، واللي تمشي وتجي البلاد البعيدة ترد بالها من تزبليحة ولا حاجة غيار. اللي تسافر تخدم تاجرة وإلا تعيش البرة وتمشي وتجي معناها، وإلا تاجرة تسافر تجيب باش تمشي وتجي، رد بالك وحل عينيك وخليك méfiante. عندك فازة مع الديوانة، فازة في دبشك، فازة باش تحيلوا عليك، عندك فازة هكاكا. مطلقة بيضاء، عندك وراق مازال تمشي وتجي عليه، كيما نقولوا مازالوا les procédures والفازات. تفاتك الغيار وفاتك القلق بإذن الله. مطلقة بيضاء، فما اللي تداوي قاعدة على الأرحام ولا على les règles ولا فازة، فما اللي تمشي وتجي للبلاد البعيدة، تجارة، ترد بالك من كسب ولا دبش ولا حاجة يتحايلوا عليك فيهم، ولا مشكلة تصير لك، ولا رد بالك من اللي يبعثوا معك أمانة، حاجات من هكاكا. معني قلت لكم راني مش نقعد نفصل، نعطيك ال base. يبعث معك sac أمانة ولا فازة. مطلقة بيضاء، زهرة بخبر بالتليفون، فاتك الغيار وفاتك القلق وفاتك الصياح والعياط وفاتك التخمام والتوسويس، مقبلة على فترة جديدة، فترة كلها أفراح ومسرات بإذن الله. عندك عتبة تنقل لها ما شاء الله مبروكة، وعندك القمحي اللي جاي بالنية وجاي يحب يتعرف وجاي حل قلب، وأما الله غالب مكبوب سعد وما عندوش الزهر وطايحة بيه الدنيا. ربي يفتح عليه وعليك وعلينا يا مطلقة بيضاء. وينك انت؟ حب نعرف مطلقة هاي تمشي وتجي في الطريق القصيرة تبكي وتشكي للسمرة وقت في الأوقات على زهرك وعلى خبر بالتليفون تستنى فيه بالزهر. إن شاء الله باش يكلمك القمحي اللي ناوي معاك الكاتب والمكتوب، حكيته قبل باش يعاود الموضوع، ما فماش مكتوب، يعني باش تحكيو برشا وكذا وميساجات وكلام وكذا وكذا وكذا، والله أعلم، الله أعلم، مازال ما فماش مكتوب. عندك القمحي اللي جاي في الثنية، عندك عتبة جديدة تنقلها بالزهر، تحكي مع أمك، طليقك مازال يكلم في أمك على دبش وعلى قش مرزم على نجوم الليل، وعندك كسب إن شاء الله، كسب باهم دخلته للعتبة متاعكم اللي فيها أمك، عندك فرحة على نجوم الليل، وعندك الزهر، وعندك كلام بالزهر، وتحكي بالزهر، ومتفائلة بالدنيا ومقبلة على الحياة بإذن الله السميع العليم. بالنسبة للي ناوي يرجع، راني مازلت مانيش قاعدة نشوف في رجوع، مانيش قاعدة نشوف في باب محلول للرجوع. بالنسبة للعمل ناقص شوية، الخدمة ناقصة شوية، أما القلب مفتوح للحب وللعشق وللغرام وللحياة اللي تحب عليها، وخارجة من داركم العتبة جديدة وعتبة نظيفة وعتبة محلاها. يقول عتبة نظيفة معناها مش محكوكة بالجفل والأمور، ما يسالش حتى اللي ما تفهمش حاجة تكتب لي commentaire تقول يا نوسة راني كل حاجة ما فهمتهاش، راني ما يسالش نعاود لك نفهمك، نعاود لك الفيل ونفهمك. وتحب تحط لي اسمك واسم امك، مطلقه بيضاء حط لي اسمك واسم امك، انا نعاود لك الفيل. كي نقول عتبة نظيفة راهي مش محكوكة بالجفال والأمو، عتبة نظيفة طاقيا، نظيفة روحيا، عتبة مبروكة، عتبة فيها الأفراح، المسرات، فيها حاجات مزيانة، فيها أخبار حلوة. تنجم تكون عتبة مسخة ومزبلة وبالطبعة وبالتراب وكلها أفراح ومسرات وبهجة. وفما عتبة تلقاها تشعل شعلين وتلمع، لكن راهي ماهيش عتبة باهية، فيها يبدا خايب. مطلقة بيضاء، عندك عتبة باهية تنقللها بإذن الله، وعندك الزهر، وعندك القمحي جاي في الثنية، وعندك مربوع القد اللي مازال يفتح لك موضوع الزواج. أنا ما فماش مكتوب، الله غالب، ما عندوش، هو ما عندوش حظ معاك.